السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعزائي أحبائي طلاب الصف العاشر الأساسي ومن يرغب من باقي المراحل في تقوية نفسه في الكتابة العروضية، نريد أن نتذكر فيما أخذناه في الحلقة الماضية من العروض. قلنا أن الخليل بن أحمد الفراهيدي هو واضع علم العروض، كتب أو وضع أو استكشف في علم العروض، توصل إلى 15 بحرا من بحور أو من أبحر العروض، ثم بعد ذلك أدرك ببحر 16 وسمي بالبحر المتدارك. ثم درسنا عزيزي الطالب كيف تكون الكتابة العروضية، ما الفرق ما بين الكتابة العروضية والكتابة الإملائية. بإمكانك الرجوع إلى الحلقة الماضية والاستماع إليها بشكل مفصل أكثر، لكن ما نود أن نتذكره الآن أن الكتابة العروضية هي كتابة سماعية تعتمد على الأذن، لذلك قلنا فيها أن كل ما يلفظ باللسان يكتب في الكتابة العروضية، وكل ما لا يلفظ باللسان فهو يحذف من الكتابة العروضية. لذلك كل ما يكتب يلفظ، وكل ما لا يكتب كل ما يلفظ يكتب، وكل ما لا يلفظ لا يكتب. الآن سنراجع سويا إن شاء الله الكتابة العروضية، ثم بعد ذلك سنتحدث عن المقاطع الصوتية، كيف تكتب وكيف تكون. لكن نتذكر أن الأشياء التي تلفظ وتكتب عندي نون التنوين، ثم بعد ذلك ألف أسماء الإشارة ولكن ولكن، ثم بعد ذلك إشباع الضمير له، إشباع الحروف المتحركة الأخيرة في الصدر أو العجز من البيت، ثم بعد ذلك قلنا الألف في أسماء الإشارة قلناها مثل هذا وهذه مثل أولئك. أما الحروف التي لا تكتب لأنها لا تلفظ فهي همزة الوصل إن كانت في درج الكلام أو في وسط الكلام، وأيضا لدينا واو عمرو كذلك من الأشياء التي لا تكتب ولا تلفظ. هيا بنا عزيزي الطالب نبدأ على بركة الله، فنقول في البيت الموجود عندي: وهل تعمر الأوطان إلا بأهلها وما رقدوا فيها سهاتا لواهيا. بداية سنبدأ بتحريك هذا البيت، سنضع الحركات عليه لنلاحظ الحروف. نقول: وهل تعمر لاحظ يا الطالب، تعمر عندي همزة وصل في وسط الكلام لابد أن تحذف. أو طان إلا بأهلها وما رقدوا عندي الألف واو الجماعة فيها سهاتا لواهيا. نبدأ على بركة الله. نقول عزيزي الطالب: هل تعمر، لاحظ ما في عندي أي مشكلة حتى الآن، تعمر الأوطان. أين همزة الوصل الموجودة في هذه الكلمة؟ أنا لم ألفظها، قلت تعمر الأوطان، لذلك نقول تعمر الأوطان، حذفنا همزة الوصل نقول الأوطان. عندي هنا الشدة احنا اتفقنا أنها تكون حرف متحرك مع حرف ساكن مع حرف متحرك. الشدة تكون مع حرف ساكن زائد حرف متحرك، إذن بدي أفصلها، راح تصير عندي
إلا بأهلها. ما في عندي أي مشكلة في هذا الكلام. ننزل إلى الأسفل. وما رقدوا. هنا عندي ألف واو الجماعة لم ألفظها، وبالتالي سأحذفها من الكتابة العروضية. في ها ها، في عندي تنوين تن. لا وهي. هذه الكتابة العروضية. نقول وهل تعمر الأوطان إلا بأهلها، وما رقدوا فيها سهاة لواهيا. هذه عندي الكتابة العروضية. نأتي الآن عزيزي الطالب إلى شيء اسمه المقاطع الصوتية. ما هي المقاطع الصوتية؟ المقاطع الصوتية هي تجزيء الكلمات إلى مقاطع صوتية محددة. كيف تكون هذه المقاطع؟ المقاطع الصوتية أنا حركت الكلمات هذه كليتها، لأن المقاطع الصوتية بدها تعتمد على الصوت، على حركة. الحركة هي الصوت على الحركة. لذلك سأنظر عزيزي الطالب وأقول إن كانت عندي الحرف متحرك، إن جاء بعده متحرك سأضعه لوحده. إن جاء عندي حرف متحرك بعده حرف ساكن فسأضعهما مع بعضهما. إذا عندي من المقاطع الصوتية جزئين، إما أن يكون حرفا متحركا لوحده، وإما أن يكون حرفا متحركا يأتي بعده حرفا ساكنا. سنلاحظ هذا الكلام من خلال الإجابة التي سنكتبها الآن. الآن عندي الواو مفتوحة، الهاء مفتوحة، سأضع الواو لوحدها، مقطع صوتي لوحده. الهاء مفتوحة، اللام ساكنة، سأضعهما في مقطع منفصل لوحده. تع متحرك ساكن، إذا سأضعها مع بعضها. مر الميم مضمومة، الراء مضمومة، إذا سأضع الميم لوحدها. رل هنا لا أقول كل كلمة لوحدها، وإنما سيحدث عندي تمازج في الكلمات. لابد أن يكون عندي تمازج في الكلمات حتى تكتمل المقاطع الصوتية. فأقول تعمر. الهمزة مفتوحة، الواو ساكنة، أضعها مع بعضها. أو الطاء مفتوحة، الألف ساكنة. نو متحرك مع ساكن، لا متحرك مع ساكن، متحرك. هنا جاءت عندي الهمزة مفتوحة، الهاء ساكنة، ضمناها في مقطع صوتي واحد. ثم بعد ذلك قلنا بأهلها، الهاء مفتوحة، الألف ساكنة. بهذا نكون قد قسمنا المقاطع الصوتية. وهل تعمر الأوطان إلا بأهلها. وكذلك سنفعل بالجزء الثاني. أقول متحرك بعدين متحرك حطيناه لحاله، متحرك بعديه ساكن أحطهم مع بعض، متحرك بعدين متحرك بدي أحط الراء لحالها. دو بدي أحط القاف لحالها. دو الدال مضمومة، الواو ساكنة. في الفاء المكسورة، الياء ساكنة، بدي أحطها مع بعض. الهاء مفتوحة، الألف ساكنة.
سو ها ضمة فتحة، إذا بدي أفصل ما بينها. سو ها فتحة جاء بعدها سكون، راح تكون مع بعض. تن لأنه عندي فتحة مع سكون. لا و فتحة مع سكون حطيناهم مع بعض. الهاء مكسورة. يا. إذا وما ر ق دو في ها سو ها تن لا وهي يا. لاحظنا عزيزي الطالب كيف أننا وضعنا الحرف المتحرك لوحده، ثم بعد ذلك الحرف المتحرك الذي يكون مع بعده حرف ساكن وضعناه لوحده. فالمقاطع الصوتية تنقسم إلى قسمين، إما أن يكون حرفا متحركا أو أن يكون حرفا متحركا مدموجا بالساكن الذي يليه. هنا عزيزي الطالب لابد أن نعطي كل مقطع صوتي إشارة. ما هي علامة الحرف المتحرك؟ الباء. ما هي علامة المتحرك مع الساكن؟ الشرطة. إذا هنا صارت عندي باء شرطة باء شرطة باء شرطة. فنقول الواو هنا متحرك لوحده نعطيه باء. هل متحرك مع ساكن شرطة. تع متحرك مع ساكن شرطة. ميم حرف متحرك باء. رل متحرك مع ساكن شرطة أو متحرك مع ساكن شرطة. طا متحرك مع ساكن شرطة. نو حرف لوحده يأخذ باء. ال متحرك مع ساكن شرطة. لا متحرك مع ساكن يأخذ شرطة. الباء حرف متحرك لوحده. حرف متحرك مع ساكن. اللام متحرك لوحده. الهاء متحرك مع ساكن. في الفقرة الثانية أو الشطر الثاني وما ر ق دو متحرك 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 مع ساكن. متحرك مع ساكن شرطة. متحرك مع ساكن شرطة. المتحرك لوحده باء. متحرك مع ساكن شرطة. متحرك مع ساكن شرطة. متحرك لوحده باء. متحرك مع ساكن شرطة. متحرك لوحده باء. متحرك مع ساكن شرطة. بهذا تكون المقاطع الصوتية للبيت الموجود أمامي. وهل تعمر الأوطان إلا بأهلها وما رقدوا فيها سهاتا لواهيا. مثال آخر حتى نتمكن من هذا الموضوع. البيت يقول عزيزي الطالب: غدوتك مولودا وعلتك يافعا. الشطر الآخر: تعل بما أدني إليك وتنهل. نبدأ بتحريك هذا البيت: غذوتك مولودا وعلتك يافعا. تعل بما أدني إليك وتنهل. نأتي الآن إلى الكتابة العروضية لهذا البيت. أقول غذوتك، فيش عندي أي تغيير. مولودا، التنوين هنا نحولها إلى نون.
وعلتك. يا في عن هنا عندي التنوين. في الشطر الثاني تعل، عندي هنا شدة اتفقنا أنها ساكن مع متحرك. تعل بما أدني إليك وتنهى. لاحظ عندي عزيزي الطالب الكلمة الأخيرة في العجز، عجز البيت، جاءت عندي الحرف الأخير منها متحرك، لذلك هنا لابد من إشباع الحركة بحرف يناسب الضمة وهو الواو. غدوتك مولودا وعلتك يافعا. تعل بما أدني إليك وتنهل. هذه الكتابة العرضية للبيت الموجود أمامي. سنأتي الآن إلى التقطيع الصوتي. نتذكر مرة أخرى متحرك لوحده أو متحرك مع ساكن، فأقول غذا، الغين لوحده، فتحة سكون مع بعض. تك، إذا التاء لوحدها. كما، إذا الكاف لوحدها. مو، عندي متحرك مع ساكن، إذا بدي أحطهم مع بعض. لو، متحرك مع ساكن، بدي أحطهم مع بعض. دن، عندي متحرك مع ساكن. لاحظ مقاطع صوتية، متحرك لوحده، متحرك مع ساكن لوحده، متحرك مع ساكن لوحده، متحرك مع ساكن. لا يمكن أن نضع الساكن لوحده عزيزي الطالب لأنها حركة ضعيفة، لا يمكن أن تأخذ مقطعا لوحدها. وعلتك يا، فتحة مع سكون، كسرة بعدها فتحة، بدي أحط الكسرة لحالها، فتحة بعدها سكون، عندي عن. هنا عندي تعل بما أدني إليك وتنهل. لاحظ كيف انه صار عندي كل مقطع متحرك لوحده، يعني با، اي، وهو، او متحرك مع ساكن مثل عل، اد، ني، لي، تن، لو. ناتي اخيرا الى وضع المقاطع الصوتية. حرف متحرك لوحده با، متحرك مع ساكن شرطة، متحرك با، متحرك با، متحرك مع ساكن شرطة، متحرك مع ساكن شرطة، متحرك مع ساكن شرطة، متحرك لوحده با، متحرك مع ساكن، متحرك، متحرك، متحرك مع ساكن شرطة، متحرك با، متحرك مع ساكن شرطة. التاء متحرك لوحده، متحرك مع ساكن، متحرك لوحده، متحرك لوحده، متحرك مع ساكن، متحرك مع ساكن، متحرك مع ساكن، متحرك لوحده، متحرك مع ساكن، متحرك لوحده، متحرك لوحده، متحرك مع ساكن، متحرك لوحده، متحرك مع ساكن. هكذا عزيزي الطالب تكون قد وضحت الصورة لديك أن الحرف المتحرك إن كان بعده متحرك نضعه لوحده يأخذ الإشارة باء، أما إن كان متحركا يأتي بعده سكون نضعها في مقطع صوتي واحد يأخذ شرطة. إذن خلاصة موضوعنا عزيزي الطالب أن المقاطع الصوتية تنقسم إلى قسمين في علم العروض. القسم الأول أن تكون الحركة أو الحرف متحرك ذاتي لوحده ويأخذ الإشارة باء، أما الحرف المتحرك فهو الإشارة الثانية أن يكون حرفا متحركا زائد حرف ساكن ونعطيه الإشارة شرطا. بهذا نكون عزيز الطالب قد وصلنا إلى نهاية موضوعنا من الكتابة العروضية والمقاطع الصوتية. سأكون سعيدا في حال أرسلتم إلي
كتاباتكم وتقطيعاتكم على صفحتي المدرجة في هذا الفيديو. نتمنى أن أكون قد أوصلت المعلومة إليك عزيزي الطالب بصورة دقيقة ومفصلة وميسرة كذلك. أتمنى لك التوفيق والنجاح دائما ودوما وأبدا، مع تحياتي الأستاذ يوسف حمدي الصالحي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.